تكون على الكليب اللي لاح يوسف 45 هو مين جريف اللي مسمينو كبيات هي زينة وكبيات هي. داك الكليب عنده بزاف ديال المعاني، ها هو وصل 1.2 M، اللهم بارك. انا ما كرهتش هاد الفيديو كليب يدير بوم. التراث ما فهمتيش التراث، امين TGV وانا بوراق. والله الا جالسين ما بزز، ما عرفت شحال عطى لهم شي 50 درهم ولا واحد، وقال لهم بقاو ضربوا هذيك واحد 5 دقائق، وال track كامل ما فيش 5 دقائق، يلاه 2 دقائق. طلق واحد ال message، واحد السم. كاين شي بعض الناس اللي كيحسبوا راسهم مشهورين كيشراو les followers، فهمتيني، هو ما كيشريش بالرجوله، واش فهمتيني، يعني هادو داكشي حقيقي، فهمتي. disque واعر زوين، disque عجبني، disque عجبني المغاربة كاملين. كان ما عجبش المغاربة هذاك ال disque ما يتبارطاجاش. ونشوفوا شي وحدين اللي هما فيهم الكراهية وفيهم الحسد وفي قلبهم مسموم، اللي داك السيد اطلع وتهضر عليه انت وخدم اتعاير فيه وخدم اتكلاشي فيه. واش هذا disque يوسف؟ واش حنا نتسناوك يوسف طلق لنا شي disque؟ انت مطلق لنا الزبل، مطلق لنا شني هذا الشيء شني. ما عليناش، نبداو ال track، ما نكثروش عليكم، على بركة الله. هذا بادي خرب الضحك، هذا كيقول دابا علاش جابوني هادو لهنا، علاش اش كندير انا هنا؟ مالك ال disque هذا عجب المغاربة كاملين الحمد لله، وتبارطاجا عند المغاربة كاملين، ودار boom في التيك توك، ودار boom في الفيسبوك، ودار boom في اليوتيوب. علاش نتوما اتناقضوا عباد الله؟ علاش نتوما الانسان ما تطلعوش؟ هذاك السيد احسن rappeur، وهذاك السيد شحال من واحد من الرابوره اللي هما رابوره دابا تشهروا على حسابه، تشهروا على حسابه وبانوا على حسابه، وما عقلوش عليه مسكين، وما عقلوش عليه. ما عنديش بزاف ديال الاقارب، ما عنديش بزاف، غير بوحديتي تنمشي. الام ديالك ما لا زعما من الوالدين. كاينين معاهم الاقارب، حسب لي دويتي لي على الصحاب. صحاب. ما عنديش صحاب. يعني في كي كديبريمي كتهضر مع من كتهضر؟ زعما فاش كيوقع لي شي مشكل مع من كندوي؟ حتى واحد. علاش؟ حتى واحد. كون ما سولتينيش دابا ما نجاوبكش، وخا دابا تنجاوبك راني بحال اللي ما قادش نجاوب على بحال هاد المواضيع. والسيد مسكين ربي اللي عالم به، وباغي يسوي براسو باش يرجع للحياة ديالو اللي كان فيها زوينة، وانتم تبغيو تنعسوا بنادم وتبغيو ترقدوا بنادم صحة، فهمتيني؟ شوف اخويا يوسف، تحياتي ليك، حنا راه من المتتبعين ديالكم ومن les fans ديالك. هذاك ال track اللي درتي زوين عجبنا، ديما هضر على التراث، ديما هضر على البلاد. تاع العينين الحسد اخاي، الشر زيد يكبي اتاي، طبين باكية تنقولوا عادية، شنو في القاديه ما نخلوكش غادي جاي، ابو راس ما فهمتيش التراث، امين تيجي. وما تسوقش لهذوك الناس اللي يكلاشيو فيك، حشومه عليكم. احسن rappeur من 2004 وقول العالم يأيدو. ولا بغيتو تعرفوا يوسف، بغيتو تعرفوا يوسف، يوسف هو دولو la chaîne ديالو، ال disque ديالو، ودولو ال disque القدام، وشوفوا واش احسن rappeur ولا ماشي احسن rappeur، ويعترفوا به الرابور الكبار، منهم واحد منهم هو السبعتون. الله يهديكم. والناس الواعرين المجهدين الرابوره ديال فاس، انا نهضر معاكم، كونوا رجال وكونوا اليد في اليد، كونوا تبغيو خوتكم وكونوا تدعموا خوتكم، وكونوا ما تخليوش خوتكم يطيحوا للارض. عطينا السبب علاش ما وصلتيش المليون، مليون abonnés. لحقاش انايا عندي واحد نص مليون abonnés كلهم d'origine، ما عنديش المزورين. توب عليك، ما كتشريش les vues كما كيديروا ما كنشريش les abonnés ولا داكشي جايبو داكشي اصيل. علاش كازاوا بيناتهم التفاهم والعقلية عقلية وحده؟ علاش كازاوا بيناتهم شي يحب شي وشي يبارطاجي شي وشي يبغي الخير لشي؟ علاش حنايا نتوما تجيو تنوضوا تهزوا la chaîne ديالكم وتبقاو تكلاشيو يوسف؟ واش هذا disque؟ واش هذا سميتو؟ واش هذا الشيء يوسف؟ حنا شحال وحنا نتسناوك يوسف وانت طالق لنا يوسف، شنو هذا ال disque هذا؟ Disque زوين اخا يوسف، disque عجبنا وعجب التيك توك وعجب اليوتيوب وعجب الفيسبوك وعجب سميتو المواقع الاجتماعية كاملة، عجبها ال disque ديالك. سكتك سبكتك سبتات الحمار شي قارو عافاك. ها احنا جينا، ها لا تقولوا ما جينا. حنا اللي سايق الماشينه. الشر مولا شحال كلينا. دراري ولد الشعب اصاحبي، دراري ولد الشعب ما يخرجش من الاحياء الشعبيه، ماشي بحالكم تبقاو ديروا شوية لاباس وتوليو مدبرين وتقلبوا على الرابورات صحابكم اللي هما مساكن مع اللي هما مساكن قدامين وفي شكل والساعة ولا. علاش ما تكونوش تعقلوا عليهم وتبارطاجيوهم؟ فهمتيني؟ انا راه ما عجبنيش، انا شي وحدين ناضوا يكلاشيو يوسف، فهمتيني؟ ما عجبونيش والله ما عجبوني، حق الله العظيم. علاش انا هذا السيد هذا شو طلع في ال buzz؟ علاش ما نكملش عليه ونطلعو في ال buzz؟ ودريري قديم ومعروف في اليوتيوب ومعروف في الفيسبوك وولد فاس. علاش نتوما ولاد فاس هذا السيد هذا خصكم تطلعوه وتحطوه تاج من فوق راسكم؟ علاش هاد الدريري هذا يهضر على البلاد، فهمتيني، ويهضر على التراث، والدريري راه باغي يزيد مسكين لقدام وما لقاش العوين، والعوين ديالو هما نتوما فاسه ومكانسه، فهمتيني، وكازاوا. علاش حنا نأيدو؟ علاش حنا نأيدو القناوي ونأيدو السبعاتون ونأيدو افلاطون والافلاطون ولا سميتو الدراري كلهم هادو كلهم عزاز علينا، واخا ماشي ولاد فاس ولا ولاد فاس، خوتنا مغاربة وندعموهم ونمشيو مع الرابوره كاملين ندعموهم. علاش الاطلاق شي حاجة زوينة وتعجب المغاربة كاملين وتبارطاج وتطلع ال buzz تعجبنا كاملين، خصنا خفى على عيني الحساد اخاي، الشر زيدي كبي اتاي، باقينا باكية كنقولوا عادية، شوفوا القضية ما نخليكش غادي جاي. ونبارطاجيوها كاملين. علاش ما نكونش القلب على القلب وتجيو نتوما تحط السيد هذا مسكين ما تطلعوه وتبارطاجيوه وتأيدوه. تحياتي لك خويا يوسف، سير لقدام، احنا معاك، راك بخير، راك زاز لوز ابردوز، راك ديما حاضر ناظر بلا نضاضر. وتجيو نتوما تبقاو تكلاشيوه في القناة ديالكم وتبقاو تضحكوا عليه في القناة ديالكم. هذاك الدري راه ان شاء الله بحول الله ربي معاه. علاش هذاك الدريري مازال غيعطي ان شاء الله، مازال غيعطي ومازال غيبين شي حوايج اللي هما شي رابوره اللي فرطوا في يوسف غيندموا على يوسف اللي فرطوا فيه، فهمتيني؟ يوسف ولد 45 تحياتي ليك و dédicace ليك اخويا انت، الدراري ديال 45 والدراري ديال فاس كاملين باسرهم. الشر زيدي كبي اتاي. زليج جزائري. امين تي جي في وانا بوراق. ما ترجعش اللور، ما ترجعش اللور، ما ترجعش اللور، راني نقولها لك، راني نقولها لك خوك العوينة من مدينة فاس. حنا راه نحبوك ونموتوا عليك، وحنا ديما معاك في la chaîne ديالك، وديما معاك في الفيسبوك ديالك، وديما معاك في الانستغرام ديالك، حنا حاضرين معاك. علاش عجبتينا؟ الناس عيالات مغاربة، بنات مغاربة، رجال مغاربة، عجبهم ال disque ديالك وكل شيء بارطاجاه وكل شيء. ال disque هذا ناض يغني عليه في التيك توك وفي الانستغرام من النساء ومن الرجال وكل شيء وكل شيء. ال track هذا كل شيء عجبو. انا نقول لك ما ترجعش اللور وبعد راسك من البلية. لا عندك شي بليه free اخي يوسف ولا هادي، سير خمم فيها مزيان فهمتيني، وفكر عاد عكر. انا نقولها لك ما تدورش بشي حاجه. علاش انت راه بورفسر صاحبي، انت راه اسطوره، انت راه الميريكان، فهمتيني؟ المراكنه راهم يأيدوك اصاحبي، راهم يأيدوك ويتصنتوا على ال disque ديالك القدام، فهمتيني؟ ونجم راسك وايد راسك اصاحبي، وانت حنا راه حنا صحابك، حنا راه معاك، فهمتيني؟ وحنا نحبوا كازاوا وطنجاوا وكل شيء من الرابوره كلهم نبغيوهم، خصكم تبغيونا خونا يوسف. انا نقولها لكم اخوتي، علاش يوسف من الاقدميه؟ راه يوسف داز مع الرابوره ديال الابطال العالم ديال المغرب، فهمتيني؟ يوسف خصو يتأيد. نورك اللي عدورك بيتبع فيلك بينك بوك مكان بوك بوك بوجدك بدي بقى كبلك كان دفك زبك لك بغا جقد لك صفا سلا خلي البلا ربلا كي بلي فك مول بلي وكل ملي وضل وكلك ما كان قال بخل شيت. حركهم من قدامي قدكم قد قدامي قدوش على قدي يدغل قدام ومصدي ما مغديش كبدا ديب مقطع داك دقي مش تقطع تقطع وقدوما وقدي. ويوسف خصو يطلع لل buzz، فهمتيني؟ كيما نطلعوكم حنا لل buzz. وفاسا راهم كاينين، فاسا كاينين. علاش يقول لك فاس حاكمه العالم؟ بالرجوله كاينين الروبارات ديالها كاينين تبارك الله مأيدين، فهمتيني؟ ومتأيدوا الناس. حنا خونا يوسف تحياتي لكم خوتي العزاز، ونهضر معاكم بالرجوله. هاد السيد خصكم تأيدوه. هاد السيد خصكم تبغيوه مسكين. عرفتي علاش؟ هاد السيد هذا مسكين راه من 2004، واللي جا على موراه طلع، واللي جا على موراه طلع، هو مسكين راه مازال ما طلع، راه مشاكل عنده مشاكل مسكين، عنده مشاكل، وديك المشاكل ديالو ان شاء الله غتحل بسبب هاد الفيديو هذا ان شاء الله اللي دار له boom، غتحل ان شاء الله ويعوض المشاكل ديالو ويولي بخير الحمد لله. دريري راه ولد الاخلاق، دريري ولد التربيه، دريري ولد عائله، يهضر زوين، يهضر محترم، يهضر مؤدب، وتحياتي ليه والله العظيم لا تحياتي ليه. خصكم تأيدوا اخوتي ولاد الشعب، ولاد الشعب ما خصكمش تسمحوا فيهم، ولاد الشعب ما خصكمش تسمحوا فيهم، ولاد الشعب من تشوفوهم داروا شي حاجه زوينه خصكم تأيدوهم اخوتي العزاز. وتحياتي لكم و dédicace لكم كاملين بالرجوله، قطع اللي يدير الخير.